قالوا يا موسى إنا لن ندخلها
كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فإنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا ومن يطع الرسل بالبينات ثم كثيرا منهم بعد ذلك في الغير مسلمون إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا تقطع عليهم وأرجلهم في الحياة أو ينفوا من الأرض ذلك لهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا مثله معه يفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم. يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب عظيم. والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. فمن تاب من بعد ذنبه وأصلح فإن الله يتوب عليه والله غفور رحيم. ألم تعلم